طيب هذا نستقل لشغله ثانيه في شغله التطبيقات اللي هي عوائق انتقال الحراره، عوائق انتقال الحراره. على شبكه التطبيقات تحتوي الهواء، شيء يعني موجود لازم نتخلص منه، ولكن وجوده بيخرب علينا وبيعمل مؤذي لانتقال الحراره. برضه تحتوي الكوندنسيت، والكوندنسيت زي ما حكينا قبل شويه الستيم معدل انتقال الحراره تبعه او الهيت ترانسفير كوفيشنت تبعه اعلى بكثير من الكوندنسيت. بتحتوي السكيل زي ما حكينا انه في عندنا بعض الاملاح الذائبه اذا صار كاري اوفر من البويلر ممكن تيجي وتنتقل تلتصق ب الهيت ترانسفير اريا. فلما تلتصق في خلينا نحكي جدران الانابيب بدها تعطل انتقال الحراره. اوكي، فخلينا نشوفهم بصوره كيف شكل الموضوع. هسه اذا كان عندي الستيم هذا من هذا الطرف، اوكي، وهذا البرودكت اللي بدي اسخنه من الطرف الثاني، كل هذول عوائق لانتقال الحراره. اول واحد فيهم الاير فيلم، ثاني واحد اللي هو الكوندنسيت فيلم، ثالث واحد اللي هو السكيل اللي صار ملزق على الانابيب او على اي سطح انتقال حراره، رابع واحد اللي هو المعدن نفسه او خلينا نحكي الهيت ترانسفير اريا نفسها اللي هي المعدن اللي مكون للهيت سنجر. من جهه البرودكت في عندنا السكيل تبع البرودكت، وفي عندنا البرودكت بعدين البرودكت نفسه. يعني هذول كلهم عوائق لانتقال الحراره. لو شفنا كيف انخفاض درجه الحراره عليهم، بتلاحظ انه مثلا ولدنا البخار على 1 بار. نحكي ان شاء الله تعالى في حاجه المحاضره هنا والحاجه. طيب هذا نستقل لشغله ثانيه في شغله التطبيقات اللي هي عوائق انتقال الحراره، عوائق انتقال الحراره. على شبكه التطبيقات تحتوي الهواء، شيء يعني موجود لازم نتخلص منه، ولكن وجوده بيخرب علينا وبيعمل مؤذي لانتقال الحراره. برضه تحتوي الكوندنسيت، والكوندنسيت زي ما حكينا قبل شويه الستيم معدل انتقال الحراره تبعه او الهيت ترانسفير كوفيشنت تبعه اعلى بكثير من الكوندنسيت. بتحتوي السكيل زي ما حكينا انه في عندنا بعض الاملاح الذائبه اذا صار كاري اوفر من البويلر ممكن تيجي وتنتقل تلتصق ب الهيت ترانسفير اريا. فلما تلتصق في خلينا نحكي جدران الانابيب بدها تعطل انتقال الحراره. اوكي، فخلينا نشوفهم بصوره كيف شكل الموضوع. هسه اذا كان عندي الستيم هذا من هذا الطرف، اوكي، وهذا البرودكت اللي بدي اسخنه من الطرف الثاني، كل هذول عوائق لانتقال الحراره. اول واحد فيهم الاير فيلم، ثاني واحد اللي هو الكوندنسيت فيلم، ثالث واحد اللي هو السكيل اللي صار ملزق على الانابيب او على اي سطح انتقال حراره. هذا حكينا عن شبكه البخار بشكل عام نحكي صوره هيك سريعه. بدنا نحكي عن البويلرات. بدنا نحكي عن البويلرات. هلا احنا البويلرات المعروفه عندنا واللي بتتصنع في العالم كله نوعين، يا باكج بويلر. باكج بويلر مقصود فيها بويلر بيجي مصنع كامل متكامل من المصنع، بتورد ككومبليت يونت، تنحط في المصنع بس تنشبك عليها خطوط البخار، خطوط الكوندنسيت، خط الديزل اذا كان تشتغل ديزل، خط الكهرباء الى اخره، تشتغل. هذا بسموها باكج بويلر. تيجي مصنعات جاهزه ومرات تكون تستد في المصنع، يعني جربت وعمل عليها فايرنج وعمل عليها ستيمنج، يعني طلع منها ستيم. والجزء الثاني اللي هو السايد اسمبل بويلر اللي هي للاستخدامات الباور جنريشن. هلا الباكج بويلر ليمتد ل 25 طن، لا غالبا يعني هي تختلف من مصنع لاخر، ولكن اغلبهم ما حدا بيقدر يطلع فوق 25 طن بخار بالساعه. غالبا الماكسيمم ليمت 25 طن بخار بالساعه. وليمتد ل 17 بار بشر، يعني اكثر من 17 بار ما حداش بيقدر يوصل.
اوكي. وانواع المشهوره حاليا، هسه في كثير انواع سابقه بجوز درستوها في المراجع البخاريه، بس هلا عندنا المشهوره والمعروفه واللي لا زالت تصنع 3 انواع غالبا راح نيجي عليهم، بس بدايه هم الفاير تيوب بويلر والفيرتيكال بويلر والريفرس فليم بويلر، هذول لا زالوا يصنعوا في الباكج بويلر. بس السايد اسمبل بويلر اللي هو غالبا الووتر تيوب بويلر، معروف الووتر تيوب بويلر، هذا يلجا له في توليدات خلينا نحكي استخدامات توليد الطاقه، او لما نكون احنا محتاجين لكباسيتي اعلى من هيك او برشر اعلى من هيك. وغالبا برشر يعني الكباسيتي تقدر تضرب عليها انك تحط اكثر من بويلر، يعني اذا كان عندك 50 طن باستخدام تحط 22. بس البرشر لما يكون عندك اعلى ما فيش مجال تطلع على ضغوطات اعلى الا بالوتر تيوب بويلر. هاي الصوره للباكج بويلر زي ما حكينا بيجي مصنع كامل متكامل مع كل اجهزته من المصنع، واذا كان المصنع محترم بيكون اصلا تستد في المصنع، وبيجي بس بتركب في الموقع وبنشبك عليه الخطوط. نحكي عنهم واحد واحد. هذا الثري باس بويلر بجوز انتم درستوهم بس نمشي عليهم بسرعه. الثري باس بويلر من هون البيرنر، فاحنا عندنا الحراره او مصدر الحراره اللي هو النار يعني راح تبدا من هون. لاحظوا درجه حراره الاحتراق 1600 درجه، وهي درجه الحراره بتذوب الحديد بنفس اللحظه، يعني هي درجه حراره اعلى من درجه حراره اسمها الحديد. ولكن شو اللي بخليه يحافظ على ثباته؟ انه هو حواليه الميه، فبنفس اللحظه بصير امتصاص للحراره. لاحظوا ما بيخلص الفيرنس تيوب او اللي هو الفيرست باس الا درجه الحراره نزلت 400. اوكي، بفوت طبعا هون بتصير غازات، بتفوت على السكند باس تنزل درجه الحراره 250 مره ثانيه بتطلع على الثيرد باس وبتنزل ل 200 درجه اذا كان عندنا البخار بولد على 150. تقريبا فرق درجات الحراره بين البخار وبين درجه الحراره المنطقيه تقريبا 50. هسه اذا بدنا ننزله بزياده ممكن نحطه فورث باس، في مصانع تعمل فورث باس بولد، تنزل درجه الحراره بتصير تقريبا فرق حوالي 30 درجه. عندنا يعني موجود في الاردن فورث باس بولر بنلاقي له فرق تقريبا حوالي 30 درجه، وهذا يعني بحسن الكفاءه. لاحظوا هسه اذا كان عندنا البويلر اللي هي الترانسفيريه طلع 800 متر مربع، لاحظوا ان الفيرنس هو اصغر حجم فيهم اللي هو 11 متر مربع، ولكن اعلى انتقال حراره بصير فيه، يعني هو 11% من المية 11%، ولكن 65% من انتقال الحراره بصير في الفيرنس تيوب. السكند باس 43% من التوتال اريا، ولكن 25% من انتقال الحراره. اخر باس بتكون الهيت ترانسفير خلينا نحكي نسبته اقل شيء وهو اكبر مساحه. اوكي، عشان هيك غالبا ما بيطلعوش لفوق باس لانه بصير اغلى بكثير، بصير بدك تحط فوق باس خلينا نحكي الاريا تبعها كبيره، وكميه انتقال الحراره او كميه الدرجه او الجير من الحراره اللي بيصير اقل من 10%، فهو مش كثير منتشر. اوكي، هذا نوع ثاني اسمه ريفرس فليم. ريفرس فليم البخار بيمر من او سوري النار بتمر من النص بنفس الفيرنس تنعكس على الجوانب. اوكي، وبعدين بتطلع على السكند باس او خلينا نحكي على هي سكند باس وباتجاه المدخل. للمعرفه برضه استخداماته جدا محدوده، ومصنعين قليلين جدا لا زالوا يستخدموه، لانه 3 باس بويلر كثير اكثر من هذا النوع. النوع الثالث بسموه الفيرتيكال بويلر. الفيرتيكال بويلر ميزته انه الفوت برنت تبعته او المساحه اللي محتاجها قليله جدا. يعني اذا البويلر عادي محتاج مساحه من هون لهون، هذاك بهذا الحجم لانه فيرتيكال انستول، فالاريا اللي محتاجها على الارض اقل. فهو النار بتصير من فوق، هذا البيرنر بتصير نار من فوق وبتطلع من تحت تمشي من الجوانب والميه بالنص بين الفيرست باس، اذا بنحكي هذا الفيرست باس وهذا السكند، هي الميه بالنص بين الاثنين. فهذا مستخدم فقط في حالات انه يكون عندنا مساحه محدوده، وغالبا بنصنع لكباسيتي اقل من 1 طن. ما لقيتش ارقام 1 طن، غالبا 600 كيلو جرام بير اور، يعني شيء صغير. مصادر نرجع على المصادر.
بصراحه هيك ما عمريش شفته بصراحه بالافلام في له سيئه انه الستيم اللي بيطلع منه لا الستيم اللي بيطلع منه بيطلع في مع جزء من الميه، يعني ما بيطلع الكواليتي تبعته واحد الا يطلع في ساتوريتد ووتر او خلينا نحكي بيطلع ميكسر بين الستيم وبين المي، فبيطلع 90% تقريبا ميه سوري 90% ستيم و10% مي، فلازم يحط شيء اسمه سيبريتر يسحب هذا المي اللي طلعت حتى نفصل على بيور ستيم اللي هو الكواليتي تبعته واحد. النوع الثاني حكينا اللي هو الاندستريال سوري الباور جنريشن اللي هو الفاير ووتر تيوب بويلر. ووتر تيوب بويلر طبعا احجامه كبيره جدا، يعني نلاحظوا حجم الانسان بالنسبه لحجم البويلر، هذا للاستخدامات الصناعيه وزي ما حكينا يعني بنلاقيه فقط في 5% من الواقع، باقي 95% من المواقع بيكون فيها ووتر الفاير تيوب اللي تستخدم في الصناعه. لذلك احنا الان معنا مشروع تبديل اكرومايزرز لبويلر في العقبه. يعني برضه مشكله فيه ولكن زي ما قلت لك اقل بكثير من الاستخدامات تبعت هلا البويلر حتى يشتغل في عليه فيتنجز كثير، في عليه فيتنجز هاي طلع قديش شغلات عليه، من بينها شيء للفيد ووتر حتى انه يدخل المي عليه، من بينها شيء للكنترول للسيفتي، شيء طلع البخار، طبعا البخار يطلع بده يكون عليه محبس وتشيك بار حتى نمره كان بار بسموه. سايكل جاس لازم نشوف المي مستوى المي في البويلر، بلو داون زي ما حكينا بدك تعمل بلو داون كل فتره وفتره. تي دي اس كنترول سيستم هذا الفيد هذا الفيد، ففي عليه كثير اكسسوارز ما بنحكي عنها الان ان شاء الله تعالى. او خلينا في بدايه هذه الاكسسوارز ايش الهدف منها؟ اوكي اول وحده في اوبريشن، يعني مش ممكن تشغل بويلر ما كانش فيد لاين، لازم يكون في عليه فيد لاين حتى انه يغذيه. سيفتي زي ما حكينا سيفتي بار، لانه مش معقول تشغل بويلر من غير ما انك تكون ضامن ومتاكد انه الضغط تبعه راح يضل ضمن الظروف الطبيعيه. اوكي؟ وفي شغلات بنضيفها للافشنسي لزياده الافشنسي في البويلر، في بعض الاجهزه راح تكون لزياده الافشنسي، من بينها مثلا الاوتوماتيك تي دي اس، هذا الجهاز اسمه اوتوماتيك تي دي اس، هو لحاله بقيس التي دي اس تبع الميه وبصير يعطي اوامر للبان انه يفتح ويسكر حتى يعمل درين. هذا كثير مفيد لانه بخفف الطريقه الثانيه اللي نعمل تي دي اس اللي هي مانوال تي دي اس. مانوال تي دي اس ما بتقدرش تخزن او تضبط كميه المي اللي بتطلع، ممكن يكون الويست الانرجي عالي والويست المي برضه عالي. فبعض السيرفيس اللي بتيجي على البويلر الهدف منها تحسين الافشنسي. واخر شيء بيكونوا حتى تتوافق مع القوانين، يعني مثلا القانون البريطاني بيحكم انه لازم يكون في تو سايكل جاس على البويلر، لازم يكون في اثنين تشوف منهم مستوى مي. فهي حتى انه تتوافق مع القوانين اللي انت او البلد المصنعه بتفرضها، في بعض الانسبه الموجوده على البويلر عشان هذا الهدف. نحكي عن الفيد ووتر سيستم تبع البويلر. اوكي، حكينا بشكل مبسط فيد ووتر خزان موجود في الميه، طبعا راح تشوفوه دائما مرتفع. الهدف من الارتفاع تبعه انه مش يعطي البويلر باي جرافيتي، لانه باي حال ما مش راح يعطي البويلر باي جرافيتي، البويلر موجود على 10 بار، فلو بده يعطي البويلر باي جرافيتي لازم يكون على الاقل 100 متر ارتفاع، هذا شيء مستحيل. الهدف من ارتفاعه انه درجه حرارته عاليه، فالمضخه اللي بدها تكون هون موجوده اذا كان ما فيش فرق في الارتفاع هذا راح يصير فيه شيء اسمه كابيتيشن. طبعا درستوه في المضخات. المهم الكابيتيشن بصير لما يكون عندك سكشن او يعني تنزيل للضغط بنفس الوقت درجه حراره عاليه. فغالبا الكوندنسيتات ممكن يرفعوا 3 متر حتى انه يعطي بوزيتيف بريشر على ظهر المضخه وبالتالي يمنع الكابيتيشن. فعندنا الكوندنسيتات لازم يكون عليه سلك جاز حتى تشوف مستوى مي فيه. بعدين الفيد بامب، بعدين البويلر. طبعا هذا بشكل مبسط، الفيد بامب تاخذ الامل تبعها من البويلر، من الليفل تبع البويلر تاخذ الامل تبعها من الاول والاول. والكوندنسيت تانك برضه عشان تحافظ على الليفل تبعه
يعوض لنا ميه للفيد تانك. هلا الفيد تانك له عده اهداف، اول هدف منه انه يستقبل الكوندنسيت تبع الشبكه، فهو مستوعب الكوندنسيت ومخزن الكوندنسيت اللي بيجي من الشبكه. الهدف الثاني انه ستورج، يعني يجمع الكوندنسيت ويكون هذا الكوندنسيت جاهز حتى انه يعوض للبويلر في اي لحظه يحتاجها. الميزه الثالثه للفيد تانك التخلص من الاكسجين والغازات الغير قابله للذوبان او الغازات غير قابله للانضغام. اوكي؟ هلا هذا التخلص من الاكسجين والغازات الغير قابله للانضغام هذه بسموها ديريتر، او يعني الجزء اللي بتتحكم فيها بسموه ديريتر. برضه ميزه ثانيه في التانك انه لازم يسخن الكوندنسيت حتى نخفف الثيرمال شوك، يعني احنا بدناش ندخل على البويلر ميه بارده اللي تستعمل صدمه جواته درجه الحراره 185 وندخله ميه درجه حراره 15 بصير ثيرمال شوك، فاحنا لازم نسخن درجه الحراره. تسخين درجه الحراره له ميزتين، اول شيء نخلص من الثيرمال شوك، والميزه الثانيه بخفف دائميه الغازات، الغازات بتخفف دائميتها كثير كل ما ارتفع درجه حراره الميه. بعدين نوصل هاي شكل الكوندنسيت تانك بالحقيقه، هذا يعني هذا اللي بنشوفه على الواقع. هذا التانك اللي هو الخزان اللي بيستوعب المي، بيجي عليه خط الكوندنسيت من هون، هذا الجزء هذا اسمه ديريتر هيد، بيجي الكوندنسيت من هون. اوكي؟ ولما ينزل مستوى الميه في عندنا كولد ميك اب، او يعني الميه عاديه لازم تعوض فقدان الليفل، فهذه الميه بدنا نجيبها من مصدر عادي، مش ميه معالجه، بدنا نعالجها بدايه، بدنا نخلص من الغازات الموجوده فيها، لانه الميه بالطبيعه موجود فيها غازات. فكيف بدنا نخلص من الغازات الموجوده فيها؟ عن طريق هذا الديريتر هيد، هلا له صوره بالضبط كيف آلية عمله. برضه عشان يشتغل الكوندنسيت تانك بشكل صحيح ويعطي اداء، مثل ما قلنا بده يكون يسخن الميه لدرجه حراره اعلى ما يمكن، تقريبا 95 درجه، احنا بدنا 85 و 95 بدنا نسخن درجه الحراره الميه اذا كان بلتد، يعني اذا كان مش مضبوط تقريبا 85 و 95 بتتم عن طريق ستيم لاين. هذا الستيم ناخذه من لايف ستيم، يعني من شبكه البخار، بندخله عن طريق كنترول بار. يعني شوي الشباب سال كيف نتحكم في درجه الحراره، هي وقفت هون. كيف نتحكم في درجه الحراره؟ هي سنسر، هذا السنسر موجود في الميه اللي بدنا نسخنها. باخذ الامر او باخذ درجه الحراره بقراها وبعطي امر مباشره للفالف، اذا كان درجه الحراره واطيه بيفتح الفالف بدخل ستيم، فالستيم مباشره يعني دايركت انجكشن بيصير بين الستيم للميه وبيخترق فيها وبيرفع درجه الحراره. فهذه واحد من اساليب التحكم بدرجه الحراره. الان برضه في عندنا سيركيوليشن بامب للاسفل حتى انه تاخذ الميه الموجود في الكوندنسيت اللي اذا تخرج الكوندنسيت لاين تسحبها وتطلع على راس الديريتر هيد حتى برضه نخلص من الغازات اذا كان موجود فيها. وهون المخرج اللي بيروح للمضخه او اللي بيروح للبويلر بالنهايه. اوكي؟ هاي الديريتر هيد كيف شكله؟ بيجي ديريتر هيد له عده مداخل، هذا شكل مبسط صراحه بس هو في عده مداخل، فهمنا المدخل اللي راح يجي ويكون فيه الغازات اللي هي الاكسجين والغازات الذائبه في المي اللي هو ميك اب ووتر، فلما تدخل عن طريق سبراي هنا ومقابلها مباشره الفلاش ستيم او الشيء اللي راح نسخنها، فلما تسخن وتختلط بالبخار ايش راح يصير؟ راح تقل ذائبيه الغازات وتتحرر من المي لما تسخن، فبتتحرر تطلع عن طريق ايرفنت. وبرضه في عندنا بافلز هنا، هذه البافلز الهدف فيها انها حركه المي ما تنزل مباشره دايركت، لا تتعرض انها تنزل على بافلز تكون ترفع درجه حرارتها وتزيد مساحه انتقال الحراره فيها، فبتزيد او بتقل الذائبيه بنفس الوقت تطلع الغازات. خلينا نجي لبويلر، البويلر سايد فيديو، هذا فيديو بفرجيكم بشكل جميل جدا البويلر، كل اللي شرحناه ان شاء الله تعالى مبسط. Steam. It
takes a great deal of energy to convert water into steam. But that energy is not lost. It is carried in the steam and is released when the steam turns back into water. In practice, the energy is released as heat and is transferred with formidable speed whenever the steam meets a colder surface. Quite simply, steam is an extremely efficient carrier of pure heat energy. It's versatile, safe, and completely sterile. A truly modern energy medium with a performance to meet the stringent demands of countless industries throughout the world. Efficient use of steam requires precise control, using reliable equipment, manufactured by experts. Experts like Spirax-Sarco, whose research and innovation is continually pushing back the frontiers of steam control. And nowhere is this more evident than in the boiler house, the heart of all steam systems. Until recent years, the need for sophisticated boiler control systems wasn't fully appreciated. It was often wrongly assumed that because the water in the gauge glass was calm and steady, the same was probably true for the water movement inside the boiler. But Spirax-Sarco knew otherwise. Spirax-Sarco has taken some remarkable video footage which sheds light on the mysterious inner world of boiler operation. A special viewing port mounted on the back of a typical modern industrial boiler enabled the conditions inside to be filmed, whilst the boiler was put through a series of carefully controlled tests. The result is an extraordinary visual catalogue of events only ever seen by a privileged few. Until now. But to fully appreciate this, we must first go back to basics. The basic principle behind boiler operation is relatively simple. Water is heated by a burner, and steam is produced. As the water is evaporated, the level will naturally fall, and fresh water must be pumped in to keep the level topped up. The water level can also be extremely sensitive to changing circumstances, such as increased steam demand. The primary purpose of boiler control systems is to make sure that the water level stays between upper and lower limits. If it falls too low, the heating surfaces could become exposed, and the boiler would overheat. Too high, and water could be sucked into the steam takeoff point, leading to poor quality steam and carryover. The compact design of modern boilers means that this operating band is very narrow, so accurate control has become increasingly important for safe and efficient operation. To be able to control the water level in a boiler, you must first be able to measure it. But what exactly is meant by water level in conditions like this? Even at low, steady steam generation rates, when conditions are most stable, there's still considerable water movement and significant turbulence. When we talk about the level of still water, it is very clear what we are referring to. However, when the water is brought to the boil, bubbles of steam begin to occupy some of the water space, causing the overall level to rise, even though the amount of water hasn't changed. The more vigorous the boiling, the higher the level becomes. The upper surface consists almost entirely of large bursting bubbles, and inside a boiler, the thickness of this bubble layer can vary depending on the circumstances. Level gauges aim to measure the level of the top of the boiling water, just below the bubble layer, where the water to bubble ratio is fairly representative of much of the boiler. And this is the level you see in a gauge glass.
A gauge glass achieves this by providing a protected zone, directly connected to the main boiler water, but free from turbulence and bubbles. Similarly, level probes installed inside the boiler must be in protection tubes. Accurate, reliable level probes are essential for both safety and precise boiler level control. Water must be fed into a boiler to replace the water which has been converted to steam. A common method of achieving this is known as on-off level control. When the water level falls to a predetermined point, the feed pump switches on and fills the boiler to the required level, and so the cycle is repeated. It's fairly simple to implement, but it does disturb the delicate balance inside the boiler. This can best be demonstrated by comparing the situation to that of a container of boiling water, which is producing a steady rate of steam to the atmosphere. Suddenly adding an amount of cold water has a dramatic effect. It immediately lowers the water temperature and suppresses the boiling rate. Consequently, the steam production rate has dropped and cannot resume until all of the water has been brought back up to its boiling point. This is a disadvantage with on-off level control. These same effects can be seen in the boiler, but because they happen over a longer time scale, they are less apparent. Time-lapse photography provides a clearer picture of events. As soon as the feed pump switches on, the boiling rate becomes suppressed and the level falls. When the pump switches off, the boiling rate slowly recovers and the level continues to rise above the pump off position due to the reappearance of normal steam bubbles. Notice how a mist forms just after the feed pump switches on. This is because steam is recondensing in the steam space due to the sudden lowering of the water temperature. The mist disappears soon after the feed pump switches off as the temperature begins to rise. So, with on-off control, not only does the water level continuously rise and fall, but so too does the steam output rate. These effects can be reduced by preheating the feed water. The higher the temperature, the quicker the boiling rate can recover. Higher temperature feed water also reduces the need for oxygen scavenging chemicals. A far better method of water replenishment is to have a continuous but variable feed of preheated water to keep the boiler running in equilibrium. By carefully altering the feed rate to match any change in steam demand, the level is maintained at an optimum position with little fluctuation. In a boiler, this is known as modulating control. The result is a steady flow of steam and a balanced boiler ready to respond to changing demands. If you compare a boiler running at 8 bar and at 3.5 bar, but under the same load, you can see that the low-pressure operation is far more turbulent, with water splashing towards the steam takeoff. This is because steam bubbles are larger at lower pressure, and larger bubbles cause more turbulence as they break the surface. Low-pressure operation is obviously less stable, and there is more chance of water droplets contaminating the quality of steam when the water level is at a high point. So, if low-pressure steam is required, it's far better to run the boiler at normal high pressure and step it down at the point of application using a pressure-reducing valve. All of the tests so far have been conducted in almost ideal conditions,
with a steady, light steam load. However, in reality, steam demand is rarely steady. It comes in peaks and troughs, and a boiler must be able to respond to these changes. Whenever the steam demand increases, it will take a little time for the boiler to raise its output to match the new demand. However, during this transition period, more steam is being used by the plant than the boiler is producing, so the total amount of steam in the system falls, which causes the pressure in the system to drop. Falling pressure has a major effect inside a boiler. Watch as the steam demand is temporarily increased, but within the boiler's maximum output capability. The bubbling water surface begins to rise with surprising speed. And within a few seconds, the level is so high that water and foam are being drawn into the steam takeoff. As soon as the high demand moderates, the pressure rises, and the surface level quickly returns as normal operation is re-established. This sudden response, often referred to as swell, is the result of two compounding factors. One, the steam bubbles within the main boiler water expand under the reduced pressure, causing the surface level to rise. And two, at the same time, water flashes into steam, resulting in more turbulence. Flash steam occurs whenever there is a lowering of pressure. If you had a vessel containing high-pressure water just below its boiling point and opened a valve to lower the pressure, some of the water would spontaneously change to steam without any heat being supplied. Closing the valve would enable the pressure to build up and the flashing would stop, but there would obviously be less water left in the vessel. The temporary formation of flash steam is a normal mechanism in which a boiler copes with an increase in demand. But it's important to realize that steam demand should be increased gradually, because it's the rate of increase which causes the boiler to become unstable, even if the high demand is well within the boiler's output range. If the steam demand is increased beyond the limit of the boiler's maximum steam generation rate, even for a very short time, problems can occur with both carryover and low boiler water level. In fact, it is not uncommon for a boiler to shut down when overloaded due to the low-level alarm operating. To explain this, watch what happens when the steam demand is gradually increased to just 15% above the boiler's maximum rated output. As expected, the drop in pressure is causing the bubble surface to rise and the conditions are becoming more turbulent due to the formation of flash steam. Water is soon drawn into the steam takeoff, but this time, without the demand moderating, the turbulent bubble level continues to rise, swamping the camera pod, leading to near continuous carryover. None of this is apparent in the gauge glass or the protection tube, because they are measuring virtually bubble-free water, and the water at the top of the boiler consists mainly of steam bubbles. The measured levels begin to fall as water continuously flashes into steam in the boiler's attempt to satisfy the excessive demand. Eventually, the first low-level alarm is triggered. This shuts down the burner and the bubble-charged water drops very rapidly. It soon becomes apparent how little water is left in the boiler. So little, in fact, that the stay bars become exposed. This demonstrates just how important it is to keep a boiler operating within its design parameters, and the need for reliable, accurate level probes. Water contains chemical salts in solution called dissolved solids. These cannot be converted to steam. So when water is boiled, they remain behind and form a residue. This process happens continuously. Whenever a boiler is producing steam,
And without some form of control, the concentration of dissolved solids would rise to an unacceptable level. The consequences of which can be seen in the following demonstration. Here, the TDS control system was disabled, and the TDS level has been allowed to rise to almost double its normal operational level. Boiler pressure is a fairly normal 8 bar at this point, with a moderate steady load. At first sight, things don't look too bad. The bubbles on the water surface have a foamy, creamy appearance, and the surface is calmer than normal. This is not surprising because high TDS levels cause the physical behavior of bubbles to change. They become more stable and take much longer to burst, which results in foam. What's not so apparent is that the actual boiling water level as measured by a level probe is not where you'd expect it to be. It is in fact much lower because the layer of foaming bubbles is substantially thicker than with normal TDS. This reduces the effective steam room within the boiler and leaves it vulnerable to carry over even when the underlying water level is within normal operating limits. This is particularly so when the water rises to a high level, such as the top of the feed pump cycle or in response to an increase in demand. Fortunately, these problems can easily be avoided by using an appropriate means of TDS control. The water levels in a boiler need to be kept within a very narrow operating band. Too high leads to carryover. Too low, and the low water level alarm will shut down the boiler. And, as we have seen, many factors can affect this delicate balance. Even at moderate steady loads, feed pump on-off operation causes the boiling rate to be suppressed, followed by a swell which takes the level above the pump-off level. An increase in demand also produces sudden level fluctuations. Furthermore, these effects will compound to produce even larger fluctuations if the circumstances occur together. We have also seen how high TDS levels produce a thick foam layer on the boiler water, leading to carryover at much lower steam demand than normal. A boiler fitted with sophisticated controls, such as modulating feed water and automatic TDS controls, will minimize these effects and keep the boiler operating at optimum levels. The boiler is ready to respond to the changing demands and circumstances placed upon it in everyday industrial use, whilst continuing to produce good quality steam. Combine all this with the latest generation of reliable, self-checking low and high-level alarms, and it's possible to operate boilers fully automatically and with considerably reduced supervision. الستيم ماده غير مرئيه، الستيم زي الهواء ما بيبين، اللي كنتوا تشوفوه هذا اللي كان يطلع هذا الكاري اوفر، هذا عباره عن ايش اسمه فوم البلايات، اللي هي الطبقه اللي فوق طبقه البلايات واعلى تركيز للاملاح بيكون فيها، فلما كنتوا تشوفوها تطلع وتمشي بالتالي تمشي مع شبكه البخار، هذه عباره عن سكيلز راح تيجي وتقعد على الهيت ترانسفير ارياز. فالكاري اوفر واحده من اكبر مشاكل البويلرات اللي لازم احنا يعني قدر الامكان نبعد عنها او نمنعها. الهدف انه حمايه شبكه البخار، شبكه البخار شبكه كبيره كثير بالمقارنه مع حجم البويلر، يعني اذا البويلر واحد بيقدر اذا البويلر بيقدر واحد يعني في اسوء الحالات يغيره اذا صار في سكيلز، بس شبكه البخار شبكه كبيره كثير وبتحتوي اجزاء من الشبكه واجزاء من نحكي المواد اللي داخل الانتاج، فما بنقدر نبدلها، فلازم نحافظ على الشبكه. الشغلات اللي لاحظناها اللي بتاثر على الكاري اوفر من الفيديو، التي دي اس العالي، هاي تي دي اس بياثر على البويلر، احنا دائما زي ما حكينا قبل شويه انه الميه لما تغلي راح تتركز الاملاح جوا البويلر، لانه بيطلع ستيم والستيم فيول، فالاملاح اللي كانت دائما في الميه راح تتركز جوا البويلر. الحد المسموح لنا من غالب المصنعين حوالي 3000 ل 3500 بي بي ام. اوكي.
طبعا هذه تقريبا تكون 10 اضعاف المي اللي احنا بنشربها، يعني تقريبا زي اذا بنقارنها قريب على ميه البحر، ميه البحر اعلى شويه بس تقريبا زي كانه ميه بحر بتصير جوا البويلر. اكثر من هيك لا، لازم نعمل بلو داون حتى انه نخفف التي دي اس. شو الهدف من البلو داون؟ بننزل كميه الميه الموجوده في البويلر واللي فيها تي دي اس عالي، راح يجي محلها فريش ووتر، والفريش ووتر تي دي اس تبعها واطي فبتعادل. الشغلات الثانيه اللي بتاثر على الكاري اوفر جوا البويلر اللي هو الهاي الليفل تبع احنا زي ما حكينا كل ما صار ستيمينج او كل ما صار توليد للبخار بدها تقل كميه الميه. الفيد بامب راح يتعود، فتعويض الفيد بامب ضمن الليفل هذا اذا كان حطينا الليفل عالي شويه راح يسبب انه الستيم سبيس الموجود يقل، وبالتالي احتماليه الكاري اوفر تصير موجوده. الشيء اسمه سدن ديماند اذا صار عندنا سحب مباشر من الشبكه برضه بنعمل كاري اوفر جوا البويلر. وبرضه نقطة مهمة كثير، إذا شغلنا البويلر أقل من الديزاين تبع البرشر، يعني إذا كان مثلا البويلر مصمم إنه يشتغل على 10 بار، إحنا جينا شغلناه على 5 بار. تشغيله على 5 بار بخلي البابلز تبعت التبخير، يعني قاعات المية اللي بتتبخر تعلى أو تكبر، تصير حجمها أكبر، وبالتالي الفومنج لاير تعلى، والفومنج لاير لما تعلى بيصير الكاري أوفر أسهل. وزي ما حكينا الكاري اوفر من اصعب المشاكل اللي ممكن تصير في شبكه البخار ولازم نبعد عنها. في جزء اخير من التريننج بس انا جوزت الوقت تبعي. جزء اخير من السيشن اللي هو البويلر كنترول. فبعرف ايش البويلر كنترول شغله صراحه عمليه، بعرف شو رايك نكمل البويلر كنترول كمان ربع ساعه؟ معانا وقت معانا. اذا معكم وقت فيش مشكله، خلينا نكمل البويلر كنترول. احنا بدايه هلا حكينا عن تي دي اس، حكينا عن الليفل، عن كثير شغلات. للمعرفه موضوع الليفل موضوع كثير خطير في البويلر، كثير خطير. يعني بس نقربها للمفاهيم او للافهام. اذا نزل الليفل تبع الميه لحد انكشف فيه خلينا نحكي اللي هو الفيرنس تيوب، الفيرنس تيوب قبل شويه تتذكروا درجه حراره حكينا بتوصل لدرجه حراره اختلاف النار اللي هي 1600 درجه، وهذه اعلى من درجه حراره انصهار الحديد. فاذا انكشف بيت النار يعني نزل مستوى الميه اقل من مستوى بيت النار راح مباشره ينحرق يسيح البيت النار. وطبعا لما يسيح بيت النار بيعمل مصيبه كبيره. ليش؟ لانه البويلر ضغطه 10 بار مثلا ويسيح بيت النار، بفوت الستيم اللي ضغطه 10 بار على منطقه ضغطها صفر اللي هي منطقه الاحتراق، فبنفجر البويلر انفجار لانه هذيك المنطقه مش مهيئه انها تتحمل ضغط عالي، وبنفجر البويلر وبيعمل كوارث. وياما صارت في الاردن وياما مات ناس من وراء البويلرات. البويلر بضغط 10 بار قنبله موقوته، يعني مش شيء بسيط ابدا، فالواحد لازم يتعامل معه بحذر شديد. فاللو ليفل عباره عن شغله خطره جدا على البويلر. اوكي. الان راح نحكي عن الكنترول. احنا جوزناه عشان نحكي عن الليفل. اوكي. طيب خلينا نرجع على هذيك. الان البويلر حتى يشتغل بده شيء اسمه بيرنر اللي هو اللي بيحرق الوقود. البويلر خلينا نحكي بدايه عباره عن جزئين، الجزء الاول هيت اكسشينجر بنقل الحراره تبعت النار الى الميه تتحول لستيم، والجزء الثاني اللي هو البيرنر اللي بيحرق الفيول. وغالبا الفيول يستخدم غالبا لغايه الان ديزل، بعض المصانع صارت تستخدم الغاز بعضها، ولكن غالبا ديزل او هيفي فيول اويل، وصراحه 90% من المواقع بيستخدموا الديزل. فالبيرنر هذا احنا هو الجزء الخطير صراحه في البويلر، هو الجزء اللي فيه النار، هو الجزء اللي قاعد بيحرق الديزل، فهو جزء لازم نشتغل فيه ونهتم فيه بدقه. البيرنر الريكوايرمنت تبعته لازم اول شيء يحقق اعلى بيرنينج افشنسي او كومبشن افشنسي، لازم نحقق لنا افشنسي عاليه، لانه هون صراحه بيصير اللوسز اذا كان الافشنسي تبع الاحتراق واطي بصير عندنا ضياع للديزل ومصروف عالي. بعدين مهم جدا من البيرنر انه يلاحق الديماند تبع البويلر، اذا زاد الديماند تبع البويلر لازم يزيد الفايرنج ريت، يعني كل ما زادت المطلوب من البويلر لازم يزيد لحاله اوتوماتيكيا كميه النار، كل ما قل المطلوب من البويلر لازم يقلل كميه النار. اوكي، فلازم انه يلاحق الديماند تبع البويلر.
ميزه ثانيه انه يكون سهل التشغيل، مش بيرنر معقد صعب التشغيل وصعب التحكم فيه. برضه مهم انه يكون سمبل، بسيط، ما يكون معقد، ما يكون صعب الصيانه. وبرضه اهم شيء، طبعا احنا نعرف حتى لا نقطه سوري لا تاخذ بالك، بس احنا هي لازم تكون اول نقطه انه البيرنر لازم يحقق اعلى مواصفات الامان، لازم يحقق اعلى مواصفات الامان. فهي لازم تكون النقطه الاولى صراحه، انه يكون البيرنر امن جدا في التعامل. اوكي هلا الكومبوننت تبعت البيرنر عندنا البلور اللي هو اللي بيسموه عندنا الديفان مرات في التسميات تبعت البويلرات الكبيره، وطبعا بده موتور يحرك الديفان كمان، فالبلور موتور والبلور نفسه اير دامبر تتحكم بكميه الهواء عشان تتحكم بال اير تو فيول ريشيو او الاكسس اير. بعدين برضه بالاضافه للدامبر لازم يكون شيء اسمه تيربيليتر حتى يدخل الهواء بطريقه تيربلنس تحقق اعلى نسبه امتزاج مع الهواء مع الديزل او مع الفيول، وبالتالي تحقق احسن احتراق. برضه من مكونات البيرنر الاويل بامب اذا كان ديزل او كان هيفي فيول اويل بالز، ميترنج بالز تتحكم بكميه الفيول اللي داخل، تتحكم برضه بالاير تو فيول ريشيو. النوزلز اللي راح الديزل والدبل، هذا اذا كان اويل بيرنر. اما اذا كان غاز بيرنر فعندنا شيء اسمه غاز سولنويد بار محل الاويل بار، باترفلاي ميترنج بار اللي هو بتحكم برضه بكميه الفيول اللي بتدخل اللي هو الغاز فيول هذه النقطه، وبرضه الغاز نوزلز. حتى تبدا الاشتعال لازم يكون في عندنا ignition ترانسفورمر والكترودز حتى يولد فولتيه عاليه تعمل شراره تولع البيرنر في بدايه التشغيل. بالبويلرات الكبيره الاشعال ما بيصير مباشره للفيول، بيصير في شيء اسمه بايلوت فليم او بايلوت اسمبلي. بايلوت اسمبلي بتامن شعله صغيره جوا البيرنر، ممكن تكون الشعله هاي مصدرها غاز، مش بالضروره اذا كان مثلا البيرنر فيول ممكن تكون شعله غاز، الهدف منها فقط توليع الديزل او توليع الهيفي فيول. حتى تتحكم او حتى تتاكد ان البويلر شغال بطريقه سليمه لازم تحط فليم سكانر يضل يشوف لنا النار ويعطينا سيجنال انه النار دايره جوا البويلر، مش انه كيف ديزل او غاز وهو فيش نار فعليا جوا البويلر. برضه حتى انه البيرنر يلاحق الديماند تبع البويلر، في عندنا شيء اسمه موديليتنج موتور، موديليتنج موتور بزيد ومقلل كميه النار اللي موجوده جوا البيرنر حسب الديماند او باخذ الامل من الديماند تبع البويلر. اذا نزل الضغط تبع البويلر معناته صار في سحب بيزيد كميه النار. هلا البيرنر كنترولر له هدفين اساسيين، اول شيء يتحكم ويدير البيرنر اسمه البيرنر مانجمنت، والهدف الثاني يحافظ على استمراريه النار اسمه الفليم سيركل. فالبيرنر السيكونس تبع الاحتراق اول شيء بيبدا بالستارت اب، نحطهم بالموضوع. لازم الكنترولر يحقق الامور التاليه، اول شيء سيكونسينج اوف ستارت اب، لانه الستارت اب ما بصير هيك بس يعطي شعله ويولع، لا في له سيكونس، في شيء اسمه بيرج دخل هواء ينظف البيرنر، بعد البيرج في بايلوت بده يشتغل، بعدين الديزل، بعدين يعني في هذا راح يرجع السيكونس تبعه. بعدين الشت داون تبع البيرنر ما بيصير برضه لحظي، في سيكونس للشت داون. اوكي؟ برضه البيرنر من مهماته انه يلاحظ كل الانترلوكس اللي على البويلر، اذا كان بيشتغل على الديزل لازم يلاحظ الفيول بريشر والتمبريتشر. طبعا الهيفي فيول اويل زي ما حكينا بده يشتغل على او سوري ما حكيناهاش بس لازم نحكي انه بيشتغل على درجات حراره عاليه حتى انه نقدر نحقق التبرير له اللي هو الاوتومايزيشن حتى يصير، لانه الهيفي فيول اويل لزج جدا فبدنا نخفف بزوجته حتى انه نقدر نتعامل معاه عن طريق رفع درجه حرارته. اوكي، فالبيرنر مطلوب منه او البيرنر كنترولر مطلوب منه انه يلاحظ ويدقق حوالين وجود البرشر الصحيح تبع الفيول، درجه الحراره الصحيحه،
الاير بريشر مهم جدا، مش حكينا انه في عندي فان بتدخل الهواء، هذا الهواء لازم يكون بضغط معين حتى يتحقق الامتزاج الصحيح مع الديزل. الفليم سيف جاز هي مهمتها انها تراقب النار باستمرار، دائما تراقب النار داخل البويلر. اذا راحت النار والبويلر اون او البيرنر اون سوري، معناته في مشكله، لازم يعمل تريب ولازم يعمل اطلاق. واذا وجدت النار والبويلر والبيرنر اوف، مشكله ثانيه، معناته في فيول مش محترم جوا البويلر، وهذا برضه لازم تعمل تريب على البويلر. هلا الفليم سكانرز اللي حكينا بدنا نراقب النار في عده انواع منهم. اول نوع ابسط نوع اللي هو الفوتو سيل اللي بتشوف الفيزبل لايت. والنوعيات الصناعيه لا، بتكون تراقب الالترا فايولت اللي هو النار تحتوي على جزء مرئي من اللي هو الجزء اللي بنشوفه، وجزء من الاشعه البرمجيه، يا بتكون يو في يا بتكون اي ار يعني انفراريد او الترا فايولت، او بيكون السكانر نفسه يعطي قراءه للثنتين اي ار ويو في مع بعض. هلا لاحظوا هنا الضوء المرئي هو الجزء البسيط هذا من هون، بينما الالترا فايولت جزء كبير ممكن نراقبه، والانفراريد جزء برضه كبير ممكن نراقبه. فاحنا اذا راقبنا هذا او هذا بيكون القراءه ادق، عشان هيك السكانرز البويلرات الصناعيه بتراقب يا اما الانفراريد، وغالبا بتكون هذه مع بويلرات الديزل لانه نوع الشعله لونه احمر او لون الاحتراق لونه احمر غالبا، فبيكون قريب على الانفراريد يعني اقرب لهذا الجهه. بينما اذا كان بويلر غاز بنروح للانفراريد لانه قريب على الجهه الطيف الازرق من الفيزبل لايت. اوكي، فهذه انواع البيرنر. هذا بيورجيك دايجرام كيف الفيول، كيف نحكي دائره الفيول جوا البيرنر. اول شيء يجي من هنا، هذا سكشن لاين اللي بيجي من تنك الفيول، اوكي، بمر عن طريق تشيك بار، بعدين بمر عن طريق السترينر لازم يتنظف، بعدين بمر عن طريق الاويل بامب بنضبط. الضغط راح يروح يتوزع جهتين، اذا كان في اوفر بريشر عن طريق ريليف فالف برجعه للخط الراجع، اذا كان الضغط طبيعي بفوت على النوزل عن طريق سولويد فالف، بفوت للنوزل وبيصير عليه سبراي، والزياده بترجع عن طريق باي باس على طريق الراجع او على الخط الراجع، بروح برجع للكوندنسيت تانك مره ثانيه. اوكي؟ هلا السيكونس حكينا انه تبع تشغيل البويلر مش لحظي، مش انه والله الكبس بده يشغل البويلر، لا. في اول شيء بيعملها انه يراقب نفسه البيرنر، الكنترولر تبع البيرنر يراقب باخذ سيجنالز من كل نقطه في نقطه قياس في البيرنر، يتاكد انه كل شيء صحيح، بسموها سيل تشيك، باخذ 5 ثواني يقرا القراءات يتاكد انه كل شيء نورمال. بعدين بيعمل بيرج. هلا البيرج مقصود فيها انه تدخل هواء فريش بدون فيول بدون احتراق، الهدف منه ينظف البيرنر من غازات الاحتراق السابقه ويهيئه لاحتراق جديد. فبيعمل هاي القراءات مش دقيقه، يعني مش بالضروره 30 سكند، يعني كل ما كان البويلر اكبر كل ما محتاج بيرج اعلى، بس يعني غالبا بيعمل تقريبا دقيقه بيرج، واحده هاي فاير واحده لو فاير. بعد البيرج بروح لنقطه شغله ثانيه اللي هي بايلوت ترايل فور اجنيشن. بايلوت ترايل فور اجنيشن انه بولع البايلوت وبراقبه، اذا ولع البايلوت اللي هو النار الخفيفه اللي بدها تولع البيرنر، فاذا شافه خلال 5 ثواني، طبعا هذا كيف بيولع البايلوت؟ اول شيء بده يصير في اجنيشن سبارك، بده يصير في شراره، هاي الشراره تستمر 5 ثواني، بيولع معها اويل فالف او زي ما حكينا قبل شوي ممكن تكون غاز، لمده 10 ثواني. هذا بس مجرد انه راقبهم وشاف انه في غاز موجود بيعمل المين ترايل فور اجنيشن. المين ترايل انه الفيول الطبيعي اللي راح يحترق. اوكي؟ مجرد انه شافها بضل 10 ثواني يستقبلها، اذا شافها بروح لشيء اوتو، خلص بضل اوتو، وقتها خلص بضل البيرنر شغال، طالما انه ماخذ السيجنال انه بدها يا يضل شغال. طبعا السيجنال بتجي من البريشر تبع البويلر او من التمبريتشر اذا كان هو البويلر. بس يخلص ويصير يرتفع ضغط البويلر وخلص بده يفصل البيرنر، بيعمل بوست بيرج 15 ثانيه حتى انه يطفي ويكون طرد كل الغازات العادمه الموجوده جوا البويلر. وبرجع على ستاند باي، بيستنى الامر مره ثانيه انه
ينزل الضغط حتى انه يشتغل. اوكي هاي بسموها 1 سايكل. طبعا انواع التحكم في البرنر في عندنا اون اوف زي بويلرات البيوت الديزل شغل بشتغل افصل. النوع الثاني لو هاي يعني انه اذا كان الديماند قليل بيشتغل على لو فاير، اذا زاد الديماند بيشتغل على هاي فاير، او خلاص بيكون اوف اذا كان في ديماند. او الفول كليريشن، الفول كليريشن هو اللي غالبا موجود في المصانع، او خلينا نحكي هم اثنين هذول الموجودين في المصانع، لما يكون الكباسيتي قليله بروح لهذا لانه صراحه ارخص كثير. بس الفول كليريشن يجوز 70-80% من بويلرات الفول كليريشن اللي هي بتلاحق النار مباشره، كل ما زاد اللود تلاحق الديماند مباشره، كل ما زاد اللود يزيد النار، وكل ما قل اللود بقل الديماند. انا بديكم اياها على هذا الكيرف. الاون اوف هاي اوف ما فيش نار، مجرد ما صار في ديماند بولع ضرب يشتغل بضل شغال بين هذول الاثنين. اوكي؟ هلا اللو فاير وهاي فاير بيشتغل زي هيك، بضل ماشي لو فاير، بعدين زاد الديماند بيطلع على الهاي فاير، بضل هاي فاير صار انه لازم يفصل، خلص وصل للضغط يعني وصل البويلر للضغط المطلوب، بده يفصل البرنر بفصل. هلا الفول موديليشن بضل هون بهاي المرحله بتحرك بين الهاي واللو، هاي اللو ليفل وهي او هاي اللو فاير وهي الهاي فاير، بصير يتحرك بين الهاي فاير واللو فاير طالما الديماند تبع البويلر هو اللي بعطيه الامر. بمعنى اخر اذا زاد الديماند بيطلع على الهاي فاير وبضل عليها، اذا قل الديماند بينزل على اللو فاير. هلا اذا زاد الديماند مره ثانيه بيطلع، فهو قاعد بيلاحق الديماند تبع البويلر. لما يكون على اللو فاير على الاخر وفيش ديماند بالمره من البويلر، خلص البويلر وصل ضغطه ومش لازم يشتغل اكثر من هيك بفصل. اوكي؟ فهذول هم الكنترول تبع البويلر. ونفتح المجال للاسئله اذا سمحتوا، اذا حدا عنده اي سؤال قبل ما نسيب. تفضل. بالنسبه للستيم فلاش ستيم فلاش ستيم عفوا ايش هو بالضبط؟ الفلاش ستيم راح يشرح مهندس سعيد، بس اعطيك وحده بسيطه. هسا شفت بالفيديو هاي المقدره اللي كانوا مسكرينها مربوطه وكانت ميه، بفرض انه ضغطها 10 بار هاي، قديش تكون درجه حرارتها على ستيم تيبل؟ تكون درجه حرارتها 185 فهي درجه حرارتها 185 بس لا زالت ميه، ما وصلت لمرحله التبخير، او مش ما وصلت، هي ساتوريتد الوقت يعني بتضل ميه بس ما صار عليها اكسترا هيت بتصير تتحول لستيم. الان هذه الميه درجه حرارتها قديش؟ 185 درجه. اذا انت نزلت ضغطها مباشره شو بده يصير؟ المي مش ممكن تكون على ضغط جوي، او نحكي اذا نزلت ضغطها للصفر المي مش ممكن تكون الا على ضغط صفر، على درجه حراره 100 عند الضغط الجوي، صح؟ طب الفرق ال 85 درجه شو هو؟ بده يتحول لفلاش ستيم. طبعا هو مش 85 بده يتحول لفلاش ستيم، مش 85 هي معادله بتصير، بس المعادله نتيجتها راح تكون 14% فلاش ستيم على 10 بار. راح تحكيها من سعيد ان شاء الله. تفضل بس. درجة حرارة الفلاش ستيم تختلف عن ستيم مع لا ستيم عادي، هو ستيم عادي بس على ضغط صفر، ما هو على ضغط الاقل، على البشر الاقل فلاش ستيم. هلا هم شو قال لك ساتوريتد ليكويد على هاي البريشر. شفت بريشر جزء من الانرجي اللي حاملها هذا الليكويد كويس. لما شفت بريشر عنه مين بده ياخذها؟ بده ياخذها الميه وراح تتحول لايش؟ لفيبر بس على لو بريشر، مش على بريشر. لما ينزل البريشر التمبريتشر تبعك يعني تطلع بالستيم بالبريشر، تطلع التمبريتشر تنزل. خلص. علي صوتك يا ابني، علي صوتك بدي يسمع. لا بس شو الافضل فاير تيوب ولا ووتر تيوب؟ الافضل فاير تيوب ولا الوتر تيوب؟ هسا حكينا استخدامات تبعت الوتر تيوب للاستخدامات الصناعيه، للاستخدامات باور جنريشن، لما يكون عندك ضغوطات عاليه وكباسيتيز عاليه. الفاير تيوب للاستخدامات الصناعيه الثانيه، لما انا محتاج بخار على 10 بار مثلا لاستخدام هيت، زي ما حكينا هيت كونفاير يوصل لي الحراره على هيت اكسشينجرز، على يدخل في بروسس معين الى اخره، او موديفيكيشن الى اخره. فهذه
زي ما حكينا هي تقريبا 95% من الاستخدامات، ولكن فعليا ما نحتاج ضغوطات اكثر من 10 بار. لما احنا مش محتاجين ضغوطات اكثر من 10 بار، الفاير تيوب احسن. ليش؟ يعني هذا انا في سؤال زي كذا، ليش ما نعمل ووتر تيوب صغير مثلا ونحطه بدل الفاير تيوب؟ يكون مثلا يعطي 10 بار. اوكي الووتر تيوب او الفاير تيوب كميه المي اللي فيه اعلى بكثير، فالاستابيليتي تبعته عن تغير الديماند عالي، يعني معناها اذا صار سريع الديماند، وهذا اللي بيصير فعلا في كل المصانع. المصانع فيش فيها ستيبل ديماند، بيفتح باب بيسحب بسكر، صار البروسيس هذا بيسكر الى اخره. يعني هي بتعتمد على البروسيس جوا المصنع. خلينا ناخذ مثال لتقريب هذا مصنع البان. مصنع البان بده يعمل مسطره، لما بده يعمل مسطره بيفتح المحبس تبع الستيم على جهاز المسطره، بيصير سحب بخار. اوكي؟ خلص المسطره بيسكر. هذا الديماند فاريبل. فهمت علي؟ طبعا مو من جهاز واحد، عندك جهاز من جهاز تسخين، وعندك مثلا بيسخنوا خلينا نحكي بدفعوا من الاداره، عندك هيت اكسشينجر لتسخين المي استخدامات عاديه الى اخره، في كثير استخدامات. فهلا كل واحد قاعد يستخدم بطريقه معينه، ما بتقدر تربطهم مع بعض، فالديماند مختلف كثير. لما يكون الديماند مختلف الفاير تيوب كثير احسن. ليش؟ لانه الكباسيتي تبعت المي جواته عاليه مقارنه مع الووتر تيوب. الووتر تيوب المي جوا البويلر جوا التيوب، بينما هذاك المي جوا الشل، فكميه المي كثير اكبر. كميه المي اكبر معناته الليتنت الموجوده في المي، او خلينا نحكي الهيت الموجوده في المي بهذا الشيء اعلى، هي سنسبل. فالمي او كميه الحراره الموجوده في هذا البويلر عاليه، بيقدر يلاحق اللود. صار شويه ديماند بيعوض، بنزل ضغط شوي زياده بس بعوض. بينما اذا كان ووتر تيوب، كميه المي موجوده قليله، كميه المي موجوده قليله، بدك بيرمى كثير كفاءه تبعته عاليه ويلاحق اللود كثير حتى انه يقدر يلاحق ويعوض الستيم، والا بده يصير ضغط عالي كثير بين مثلا بيشتغل على 10 بار بده ينزل بين 6 وال10، وهذا ما بتحملوش المصانع. بينما الفاير تيوب لا، بيكون ضمن خلينا نحكي بين 9 و10 ضغط، ما بروحش كثير واضح. فهمت علي؟ وبعدين شغله ثانيه، الووتر تيوب التحكم فيه اصعب، تنظيفه اصعب، مساحات المحتاجه اكبر. مش موجود في الحياه العمليه على لا هو موجود، مش موجود على بشر بس لا موجود قليل جدا، نادر جدا. في الأردن في مصنع واحد بيستخدم ووتر تيوب بويلر صغير، مصنع واحد فقط، ومعاه مشاكل